بصي، يمكن اللي خلاكي تفتحي البودكاست ده إنك حسيتي إنك فاضية من جوه. مش فاضية وقت، لأ، فاضية إحساس. اللي حواليكي موجودين، بس مفيش حد حاسس بيكي. بتحاولي تملي الفراغ ده بأي حاجة، مسلسل، شغل، خروجة، بس برضه في حاجة ناقصة. النهاردة خلينا نتكلم بصدق عن إزاي تخرجي من الحالة دي وتبقي مكتفية بنفسك، مش علشان تتحدي حد، لكن علشان ترجعي تحبي نفسك وتحسي إنك كفاية. الفراغ العاطفي يا بنتي مش ضعف، هو بس نداء من قلبك بيقولك أنا محتاجة حب، بس مش أي حب. في فرق كبير بين إن حد يحبك علشان يكملك وإنك تكوني بتحبي نفسك لدرجة إنك مش محتاجة تكملة. اللي بيحصل إننا ساعات بنتعلق بأي اهتمام بسيط، بنفتكر إنه حب، مع إنه ممكن يكون مجرد محاولة نملى بيها النقص اللي جوانا. خدي بالك، مفيش حد هيقدر يديكي أمان أو حب حقيقي لو انت نفسك مش شايفاه جواكي. ابدأي من هنا، من لحظة الوعي دي. اسألي نفسك، أنا بحب نفسي إزاي؟ هل بديها راحة؟ هل بسامحها؟ هل بسمعها لما بتتوجع؟ ولا دايما بحاسبها على كل غلط؟ الفراغ العاطفي بيتملي بالحنية اللي بتديها لنفسك، مش اللي بتستنيها من غيرك. الاكتفاء مش معناه إنك تبقي قافلة قلبك، ده معناه إنك بتزرعي جواه ورد. اعملي حاجات بتحبيها حتى لو بسيطة. افتحي النور بدري، اعملي فنجان قهوة، اسمعي موسيقى هادية، اكتبي مشاعرك. اعملي روتين حب لنفسك، روتين يخليكي تحسي إنك موجودة، إنك مش محتاجة حد يقولك صباح الخير عشان تبقي بخير. والأهم، بطلي تدي مشاعرك للي مش قدها. مش كل الناس تستحق تعرف أعماقك. في ناس وجودهم يسرق طاقتك بدل ما يمدها. ولما قلبك يشتاق ما تخافيش، ده طبيعي، بس خليه يشتاق ليك الأول. اشبعي نفسك بحب ربنا، بحب الحياة، بحب اللي انت بتعمليه، وساعتها أي حب تاني هيكون إضافة مش علاج. اللي وجعك في الماضي ما كانش نهايتك، كان درسك. لو كنت في علاقة وانتهت أو اتعلقتي بحد وما كملش، ما تزعليش. الوجع ده كان طريقك تفهمي إنك تستحقي أكتر. ما تعيشيش طول الوقت في ذكرياتك. اللي راح خلاص، خد معاه فصله، سيبيه يمشي، وابدأي تكتبي فصل جديد. بس المرة دي انت البطلة فيه، مش التكميل لحد. خدي نفسك في حضنك وقولي لنفسك بصوت عالي: أنا كفاية. أنا أستحق أعيش حلو، وأحب بسلام، وأختار راحتي قبل أي حاجة. وكل مرة قلبك يوجعك، افتكري، الفراغ مش دايم، بس الحنان اللي هتزرعيه في نفسك هو اللي هيعيش معاكي طول العمر. مش عيب إنك تكوني وحيدة، العيب إنك تسيبي وحدتك تكسر جمالك. اعملي سلام مع نفسك، ولما تحب المرة الجاية خلي حبك امتداد لسلامك، مش بديل عنه.